Bonjour البنات، واش راكم؟ J'espère que راكم ملاح. Vu que راكم كامل قاعدين في الدار، جيتكم une nouvelle recette، surtout اللي عندهم دراري. هذا واش حيسلككم parce que ما فيها ni بزاف les ingrédients وسهلة مهله. Alors واش تسحقوا؟ تسحقوا la tomate، الطرشي والمعدنوس و fromage blanc، وتزيدوا 3 حبات بيض، زيتون كحل، والخبز. الخبز اللي تستعملوه normalement يكون خبز بايت باش ما نبذروش، نستعملوه هكذا comme des pizzas، voilà. انا vu que ما كانش عندي خبز بايت، donc j'étais obligée نستعمل خبز جديد. انا باش نقول لكم، هاد la recette تسلكني surtout les vendredis كي ندير كهفالتي مع راجلي. واش كهفالتي؟ Ça veut dire petit déjeuner turc. هذا واش يسلكني، ندير هادوما، نزيد طبسي فيه خيار، زعما زيتون ولا تاي، والحمد لله يا ربي اشبعنا. Alors هنايا يعني حنبدا نخلط les ingrédients ديالي، نخلط كلشي على ضربه. اللي عندها زيتون خضر دير، اللي عندها كامونبير دير، المهم ديروا واش حبيتو، تقدروا ديروا واش حبيتو، voilà. Alors هنا نحين نخلطوا كلش. Bon alors هنايا حكمت الخبز ديالي، ستفتو كامل في السنيوه. ما تنساوش ديروا الملح في la farce ديالكم، انا حتى la fin باش درت parce que نسيتو. Alors هنايا حطيت كامل الخبز هذا كيما راكم تشوفوا. Bon كيما راكم تشوفوا، درت لهم هنايا غير شوية شيدر من الفوق، تقدروا ديروا gruyère، le fromage اللي حبيتوه. و le four تاعنا نشعلوه غير من الفوق parce que نسحقوا يطيب غير البيض هذاك و les ingrédients اللي يكونوا من الفوق. يعني شوفوا هنايا راهم طابو، vraiment يطيبوا 10 minutes ولا 5 minutes هكاك، ماشي كامل بزاف، يجوا طريين ما يجوش كامل يابسين. شوفوا شحال بنان، vraiment لازم تسيوهم انا نقول لكم. Alors هنا je les ai accompagnés مع واحد la soupe تاع la tomate، شان نزل تهضر عليها، بعثتها لي من la Turquie، قلت ولا غير نديرها ندوقوها. Bon alors هنايا درتها في 5 كيسان تاع ما باردين وخلطتهم، قال لك تتغلى pendant 10 minutes وطيب، voilà. Franchement l'odeur moi j'aime pas trop، ما نكذبش عليكم، déjà انا ما نحبش الكيتشوب، alors la soupe تاع يعني الطوماطيش. هنايا طاب كلش كيما راكم تشوفوا، يعني هذا vraiment فطور تاع فنيانين. Alors اني حندوق la soupe تاع la tomate، نقول لكم يعني parce que je pense que ماهيش حتعجبني، ما عجبتنيش كامل الريحة. هنا راني حندوق كيما معكم تشوفوا. راني خلطت، ما نكذبش عليكم، انا ما عجبتنيش، mais c'est des goûts، بالك كيما انا ماما عجبتها، يعني كل واحد وال goût ديالو. Sinon voilà، j'espère que عجبتكم la vidéo ديالي. ما تنساوش تابونيو لتحت وديروا لي surtout j'aime. Sinon à la prochaine vidéo ان شاء الله، bisous.